يلا نشوف الليمون بعد ما استوى شكله وطعمه عامل ازاي. وهنشوف كمان النهارده طريقه تخزينه سهله وبسيطه وما فيهاش اي حاجه خالص. انا جبت بقى عندي صينيه او اي حاجه تنزلي فيها الليمون كده كله على بعضه بالصوص بتاعه كده زي ما انتم شايفين، شكله عظمه وطعمه عظمه وريحته ولونه كل حاجه فيه جميله. بجد يستاهل انتوا تجربوه. بقول لكم بصوا، عماله اكل فيه من طعمه ومن جماله، مزبد يا جماعه مزبد. مفيش احلى ولا اجمل من كده. زي ما انتم شايفين بقى انا فضيت الليمون كله وعماله اكل فيه بقى مستحليه ان انا بصور. جبت علبه هرص فيه الليمون كده بتاعي. والطريقه دي تنفع في اي طريقه مخلل عندك عشان تحفظيه لمده اطول. تحطيه في علبه محكمه الغلق وتشيليه في التلاجة. ويا رب كده الفيديو يكون عجبكم، واشوفكم في فيديو جديد وسلام. يلا نشوف الليمون بعد ما استوى شكله وطعمه عامل ازاي. وهنشوف كمان النهارده طريقه تخزينه سهله وبسيطه وما فيهاش اي حاجه خالص. انا جبت بقى عندي صينيه او اي حاجه تنزلي فيها الليمون كده كله على بعضه بالصوص بتاعه كده زي ما انتم شايفين، شكله عظمه وطعمه عظمه وريحته ولونه كل حاجه فيه جميله. بجد يستاهل انتوا تجربوه. بقول